عندك علبتين تونة وشوية بيض، هتعمل أكلة تونة طعمها حلو جدا جدا. وجبة غدا سريعة وسهلة مفيهاش أي تكلفة، ولادك هيدمنوها وانتي كمان هتحبيها أوي. أسهل طريقة تعملي بيها التونة، هتجيبي علبتين واربع أو 5 بيضات. دول الكمية دي بتكفي 5 أفراد، يعني انتي لو أقل من كده بتجيبي علبة تونة واحدة بس وبيضتين أو 3 بيضات. ونجيب الطاسة بتاعتنا على البوتاجاز بسرعة ونحط فيها شوية زيت، وياريت يستحسن الزيت يكون بتاع التونة، يعني تصفي علبتين التونة عشان البيض ياخد من طعم التونة. ادي صفينا اول علبة وهنصفي العلبة التانية، ونكون ربين البيض في طبق برا ومجهزينه، وننزل بيه على الطاسة على نار هادية، ونخلي الطاسة زي ما انتوا شايفين كده البيض كله يملى الطاسة، بس برضو على نار هادية عشان ما يستويش بسرعة. احنا مش عايزينه يستوي دلوقتي، لانه قبل ما يستوي السوا كامل هنكون نزلنا بالتونة عليه. اهو خلاص بدأ يستوي معانا اهو. نزلنا بالعلبة الاولى وهننزل بالعلبة التانية، وتقلبي التونة تقليبة واحدة بس، بحيث ان البيض والتونة كلهم يبقوا متجانسين مع بعض. هنقلبها قدامكم اهو، ملح وفلفل بس اللي هيتحط عليه، مفيش اي تكلفة، مفيش اي توابل، حاجة سهلة اوي وسريعة. صدقوني طعمها جميل جدا جدا. هنساوي بقى عشان احنا هنسيبها تستوي على مهلها لحد ما تشرب ميتها، واول ما تشرب ميتها هنحطها في اطباق زي ما انتم شايفين كده، بتقطعيها